Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi ni'matil imani wal islam. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidil anam. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan langit dan bumi dengan seisinya. Alhamdulillah, Maha Suci Allah yang telah menjadikan manusia dengan sebaik-baik bentuknya. Maha Suci Allah yang telah menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai kekasihnya dan kita sebaik-baik umatnya. Maha Suci Allah yang telah menjadikan Al-Quran sebagai mukjizat dan petunjuk bagi kita semuanya. Salawat dan salam indah lupa kita sampaikan imat junjungan ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah dohot keluargana, anak cucu keturunanna, sahabatna, tabi'in wa tabi'in tabi'in, dan mudah-mudahan nian ita sudena termasuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kena mendapatkan syafaat imasian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kaum dongan-dongan Nabi sasudena di malam sabar ginon, ima di malam Jumat, malam Sayyidul Ayyam, kebetulan juga ima di malam membaca doa khatmil Quran, ima sesi napa 50 na. Mudah-mudahan ya dongan-dongan dohot kaum sudena namadung membaca sian juz sada sampai juz 30. Mudah-mudahan diterima Allah Subhanahu wa taala manian sudah bacaan ta. Mudah-mudahan nian Al-Quran menjadi syafaat di kita sasudena, terkhususna syafaat di imadi almarhum dan almarhumah namadung pajolo sian ita. Amin ya rabbal alamin. Nada bahat kalamna langsung mah kita mulai kita baca doa. Astaghfirullahaladzim. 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 Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa qarabati ahli baitil kiram. Thumma ila hadrati sadatina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala baqiyati sahabati ajma'in minal muhajirin wal ansari radiyallahu anhum ajma'in. Syaulillahi wa lana wa lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المكذوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم خصوصا إلى حضرة جميع الأنبياء المرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين وتابع التابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين والمحدثين والمفسرين ولجميع الملائكة المقربين. ثم خصوصا إلى سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وثم خصوصا إلى شيخ عبد المطلب مجابر ثم خصوصا إلى شيخ أمين الدين كلمان قدس الله سرا عزيز صاحب الكرامات الإجازة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجات من الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة شيء لله ولنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المكذوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم خصوصا إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبهرها خصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخنا وأذاتنا وأذات أذاتنا ثم خصوصا إلى روحي Haji Kamalul Fuad bin Fulan Summa khususun ila ruhi Dahlan Pulungan Muhammad Yaqub Pulungan Summa khususun ila ruhi Fatimah binti Jabadullah Summa khususun ila ruhi Resianna Hasibuan binti Sa'ib Hasibuan Summa khususun ila ruhi Majareha binti Jabadullah ثم خصوص إلى روحي رحمة نسوتيان بن عبد المطالب نسوتيان ثم خصوص إلى روحي هند مردية بنت طاهر مردية ثم خصوص إلى روحي عبد المطالب نسوتيان بن متوس نسوتيان ثم خصوص إلى روحي أسر نسوتيان بن رحمة نسوتيان ثم خصوص إلى روح ألي فهر نسوتيان بن رحمة نسوتيان اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وادخل الجنة مأواهم شيء لله ولنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المكذوب عليهم ولا الضالين آمين. Dongan-dongan.com bersama Sasudena langsung selanjutnya kita membaca doa khatmil Quran sesi 50 doa Ar-Rahman. Astaghfirullahaladzim
واعف عنا يا الله، واعف عنا يا مولانا، واعف عنا يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء كما عليك أنت كما نفسك. فلك الحمد قبل الرضا، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت عنا دائما أبدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم، بحرمة حبيبك ورسولك الكريم. اللهم زينا بزينة ختم القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة ختم القرآن، وألبسنا بخلعة ختم القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن. وارحم جميع أمة محمد بحرمة ختم القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وعلى الجنة رفيقا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات دليلا، وإماما بفضلك وجودك وكرامك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اشرح بالقرآن صدورنا، ويسر به أمورنا، وعظم به أجورنا، وحسن به أخلاقنا، ووسع به أرزاقنا، ونور به قبورنا. يا الله يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا، وارحمنا وارحمهما كما ربيانا صغيرا.
ولجداتنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم لا تحرمنا فضل هذه يا كريم يا رحيم يا هنان يا منان يا ودود يا فعال لما يريد. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا والآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة، وعافية في جسدنا، وزيادة في علمنا، وبركة في رزقنا، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم أوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم، وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد، ولكافة الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين وتابع التابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين والمحدثين والمفسرين ولجميع الملائكة المقربين، ثم خصوصا إلى سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر جيلاني، وثم خصوصا إلى شيخ عبد المطالب منيابر،
ثم خصوصا إلى شيخ أمين الدين فلوغا ثم خصوصا إلى روح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها خصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا ومشايخنا ثم خصوصا إلى روحي هجي كمال الفؤاد بن فولان ثم خصوصا إلى روحي دهلا فلوغا بن محمد يعقوب فلوغا ثم خصوصا إلى روحي فاطمة بنت جبد الله ثم خصوصا إلى روحي رسيان حسبوان بنت سائب حسبوان ثم خصوصا إلى روحي مجريها بنت جبد الله ثم خصوصا إلى روحي رحمة نسوتيون بن عبد المطالب نسوتيون ثم خصوصا إلى روحي هند مردية بن طاهر مردية ثم خصوصا إلى روحي عبد المطالب نسوتيون بن ماتوس نسوتيون ثم خصوصا إلى روحي أسري نسوتيون بن رحمة نسوتيون ثم خصوصا إلى روحي ألي فهر نسوتيون بن رحمة نسوتيون اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأدخلنا الجنة مأواهم اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل حفرة من حفر النيران يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم أنزل الرحمة والمغفرة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك رضاك والجنة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة نسألك رضاك والجنة نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبمعجزة الفاتحة وبشفاء الفاتحة وبدواء الفاتحة وبكرامة الفاتحة وبشفاعة الفاتحة يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده ويغفر ويرحم يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء يا رحيم ادفع عنا الغلا والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمهن
والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل إندونيسيا خصوصا desa Menyabar آمنة مطمئنة وجميع البلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. آمين آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, madung salosa ita baca doa khatmil Quran, songone jo doa tu arwah, mudah-mudahan yang sudah doanta, sudah hajat, sudah ahana madung ita niatkan, mudah-mudahan dikabul imasian Allah Subhanahu wa taala. Songone jo na madung membaca Al-Quran, terima kasih kami ucapkan mudah-mudahan nian sudah baca anta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi syafaat di kita sasudena, syafaat di dunia, syafaat di alam barzakh, songone jo syafaat yaumil mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Hadana Allah wa iyyakum ajma'in wal 'afwa minkum thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.